اش جينا الزوين؟ يعني قويت. العروي بحال واحد الاسره. العروي كان شوية خاوي، يعني نتمنوا ان يدخلوا اصحاب الخارج باش ينافسوا، لان كاينه واحد الازمه. الفيديو يعني نال واحد الاعجاب، صراحة دهشني، يعني شوية ديال الغلا في الاضحيه. اذا السلام عليكم، نتمنى تلقى كنيو مرة مليح ان شاء الله، وكنيو تفرج ممكن غدا دي فيديو وانيتا. مش كيغتورام على ما اظن انه تسلمت مرة من بعد فيديو كيسن كارو كي نهارا الملقب بساعة مبروكه دي فيديو ويستناين. ما باش جا ساعة مبروكه. كيحفظ ربي. شنو يحفظ هاد ربي، اش يحفظ ربي. اولا بعدا الشبكة ديال المحبين اللي جايين من الخارج داخلين دابا، فهمتي؟ هذه العشبه عبارة عن اللوز والكركاع وشوية ديال الاكاجو، فهمتي؟ مرقد، يعني هذا مهم للذات والبدن والجسم والحيوية. ايوا مرحبا بكم عندنا على كل ساعة حال. مبروك. اول حاجة نسولك عليها، كي كدوز نهارك في هذا الصيف؟ يعني في الصيف، هذا الصيف. الصيف ولله الحمد، الصيف يعني واحد النعمة كبيرة من عند سيدي ربي. زيدي شوية كي. نعمه كبيرة عند سيدي ربي الصيف، اننا كنشوفوا الناس وكنشوفوا بعد المطر اللي نزل الحمد لله خلى واحد الارض خضراء، فهمتي؟ والحمد لله يعني الناس بداو كيبانوا اصحاب الخارج. كما كتعرف العروي كان شوية خاوي، يعني كان شوية مغبون. ملي جاو الناس يعني تنفسات الحركة، والحمد لله يعني عايشين معاهم ومبتسمين وفرحونا بزاف بالقدوم ديالهم. باكيت غا الزوين. اش جينا الزوين؟ يعني قويت. راه حدا الزوين، راه حدا السي ابراهيم. زوين. السي ابراهيم. الزوين سناك الزوين. اللي غادر معكم ماشي انا. احسن سناك بوعروي. ايوا دير هنا. وين غادي قلبي كيضرب. الزوين ايش حاجت؟ اش كتسند الملقب بساعة مبروكه؟ واه يا ودي، واه شحال كيجي بنادم عندي كيقول لي الزوين ساندويتش دير لي فيه داك زامبيا وغينيا وموريتانيا، كنقول له غتصبر واحد يومين قبل، خصك تعلم ليا. باش نعلم ساعة مبروكه، باش نعلم اش ساعة حسين مبروكة. عربي، اش حسين عربي. ساعة مبروكه، كي كان التفاعل ديال الناس من بعد ما لحنا داك الفيديو؟ يعني كان الناس كلهم داك الفيديو عجبهم. الفيديو يعني نال واحد الاعجاب، صراحة دهشني، يعني بهرني. داك الاعجاب، الناس يعني محبوب عندهم من قبل، ولكن داك الفيديو زاد واحد شوية ديال الشحنة، شوية ديال الشحنة. الناس كيعيطوا عليا ساعة مبروكه، ساعة مبروكه، يعني مساكن كاين اللي بقيت فيهم، كاين اللي عجبهم داك الكلام اللي كنت قلت. وتا انت الله يجازيك بخير، يعني عطيتنا واحد الشهرة شيئا ما، وكنتمنى لكم التوفيق في هذا الميدان هذا. وكما قلت لك يعني الحمد لله كنتمناو هاد الايام المقبلة انها تكون ما احسن، يعني يكون القدوم ديال اصحاب الخارج اكثر الزيارة، لان كيحيوا معنا صله الرحم، فهمتي؟ كينفسوا علينا بعد العام كله حنايا في الشدة وحنايا في سميتو. ملي جاو يعني الحمد لله نفسوا شوية، نفسوا شوية. ساعة مبروكه بمناسبة عيد الاضحى، واش هاد العيد غتعيد هنا وكي دايرين الاجواء ديال العيد في مدينة العروي؟ والاجواء الحمد لله، الاجواء اش غنقول لك، الاجواء رائعة، رائعة جدا، لان الناس ديال العروي بحال واحد الاسرة، كنقول لك واحد الاسرة مجتمعه، يعني كاين التلاحم، كاين الفرحة، كاين السرور. ايوا الحمد لله انا غنعيد هنا بطبيعة الحال، لان هذه بلادي الثانية. اول مرة تعيد في العروي؟ بلادي الثانية. لا، انا عيدت وعاود عيدت هنايا، غير هاد السنوات الاخيرة، يعني خاصة في هذا العام، شوية ديال الغلاء في الاسعار، شوية ديال الغلاء في الاضحية. نتمناو من الله ان الانسان يعني الناس انت ساعة مبروكه، واش يتلاحموا شريتي العيد ولا باقي؟ مازال استاذ، يعني مازال يعني مدهوش، يعني كنمشي كنسول كنتراجع، يعني مازال ما زعمتش. والحمد لله حنا معيدين، يعني مادام الناس فيهم شوية ديال الاحسان، شوية ديال سميتو، راه معيدين والحمد لله. انا كاع ما كنخمم لداك الشيء، لان حبابي كثار وان شاء الله ما يخليونيش يعني. الاصل ديالك منين؟ الاصل ديالي، الاصل ديالي انا قلت لك سابقا زاكورة، انا زاكورة. المنطقة ديال زاكورة. كاين شي صله بينك وبين الاصل ديالك، كتمشي لزاكورة؟ اه، من طبيعة الحال الا كانت شوية ديال المصاريف وشوية ديال كنمشي كنزورهم، يعني كنحيي معاهم صله الرحم. ساعة بعد. مبروكه. كلمة اخيرة للناس اللي كيتفرجوا فيك، شنو تقول لهم؟ ايوا الناس، اش غنقول لك؟ كنشكرهم بزاف بزاف ومحبوبين عندي والحمد لله. ما نقولكش من الصغير حتى الكبير كنحبهم بزاف، واللي هم على ودهم يعني داير شوية شوية بهذا الشيء اللي كتشوف. باش يعني كاع الأذواق. هذا الشيء شوية شوية كله لاجلهم، باش نقرب ليهم شوية شوية من الإدارة هذا من الشيء. المواطن. الادارة من المواطن كبير. فهمتي؟ هذه الذرة طيبة باللحم ديال الجمل ديال جدي، هذا اللوز ديال السودان، هذا acajou راه جاي من الكابون، هذا اللوز الكبير، فهمتي؟ اللوز الكبير، وهذا الكركاع راه معروف. ايوا وهذا اللوز عشبته عاوتاني بواحد العشبه زوينه، هذا الزبيب ديال موريتانيا، هذا ال dessert ديال بوتسوانا، هذا الحمص ديال الكاميرون، فهمتي؟ كلشي يعني مهم مهم، يعني اللي بغى يتواصل معايا راه كلشي عنده النمرة ديالك. عنده النمرة ديالي ونقرب ليه هذا الشيء هذا livraison. حتى لباب الدار. كدير livraison؟ هو bien sûr، والله يا ودي، هو نتمناو ان يدخلوا اصحاب الخارج باش ينفسوا. إن شاء الله، إن لان شاء الله. كاينه واحد الازمه، كاين واحد شوية ديال الزيار، ولكن الله يجازيهم بخير، الله يجازيهم بخير. ملي كيطلعوا علينا راه كنفرحوا. يلا تبارك الله. اذا نيوغ نهاية فيديو النغ. شكرا لاي واحد يقيم دقيقة ثانية تيكون السوار مش توري مساعة مبروكه تفرج دي فيديو نسام زوارو، ونعاود كيس فيديو نغني بوكي توغا تفاعل كيس التصنيوذان ويوث فغاوراون نو التصنيوذان. شكرا لك نيو.